توحشنا العشرة معكم معتمد فيش الجيخ. ومرحبا بكم vlog جديد على العشران. voilà الدراري vlog جديد. بغيت ندير هذا ال vlog هذا، باغي نجاوب على شي اسئلة ديال شي دراري. ودابا انا غادي la salle عندي الصدر، وال plan اللي غنهضر لكم عليه. اول سؤال عندي هو شنو نقدر ندير في الصيف؟ واش نقدر ندير واحد prise de masse ولا نسيشي؟ واش الا درت la masse غادي تذوب ليا، يعني ما غاديش نتماصى في الصيف؟ voilà الدراري هذا هو الاسئلة اللي جاوني بزاف، وغادي نجاوب على شي كومونتيرات اخرين. هذا هو ال plan العشران. وانا دابا غادي la salle غنفرقع الصدر، غادي انا ومن انا وولد خالتي معكم يوسف. قدم راسك خويا يوسف، قدم راسك خويا يوسف، قول لهم واش العشران معكم يوسف سعيدي ومرحبا بكم vlog جديد. قول لهم voilà الدراري. ودابا غنضرب واحد protein bar وغنكون تريني. هاد protein bar زوين ديال هاد الشركة هادي اللي غتشوفو هنايا. voilà الدراري هادشي اللي كاين. ودابا نخليكم تقاشعوا في la salle، عاوتاني غنفرقع الصدر ديال بصح. Yeah, every day that's you and me, all day that's us, boo. Came through with that new thing, see, I don't know why I trust you. Crazy now, I'm just too on, maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe that you on. Cause I'm out here with my boys, going crazy in this bitch. Overseas, getting Benz, no Mercedes in this bitch. We made the album 9 months, had a baby in this bitch. I'm with your bae, on the run, like I'm Jay-Z in this bitch. I don't smoke a lot, but I get green. But ball out, no SBs, I called you out, you got served when that beat stop, no step team. I came through and that's real shit. No, Nova came, but I feel this. Feel a kid when I feel banks, I still be spitting that Will Smith. I shut it down, we do that. Hell yeah, we knew that. That girl gave me them crazy eyes, orange is that new black. Black cold out, so I think about it. Trust me out, so I drink about it. They talk a lot, but it's all good, so it's too real. Don't think she about took it. me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. She took me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. Came up as a church boy with my dukes on weekends. Waking up at like 6, man, you don't get paid if you sleep in. Man, you don't know where I come from, you don't know what I've been through. Realize I don't say shit about all the bread that I sent you. You getting mad, I'm sitting back, I'm fucked up, I'm getting trashed. Gotta go watch 2 gold chains and a gold grill like Trinidad. Trick, I'm the man, act like you know me. Popping off like a semi, man, I rap like it's loaded. I mean my crew hot, your crew not. We too sick, no flu shot. On this side, it's all big, man, I ain't dissing on Tupac. Just East Coast, all East Coast. These young bloods don't know better. Most of y'all got no chill, they'll get it poppin' in snow weather. Some kids just need love, they'll put in work for like no cheddar. Looking up to them dope boys, they got bands like Coachella. Yeah, just remember, I might have your girl for dinner. I'm the man year round, January to December. She take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. She take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. She take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. She take me out of my place, but I stay in my zone. Look me right in my face, she can see through my soul. I said, don't think about it. I said, don't think about it. Yeah. Hey, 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 hey. I keep telling people sorry, cause lately I've been telling them all about my problems. But I've been feeling like I don't got that many options. I know way too many people who tell me don't stop this, who tell me don't stop this. I've been on run around, cause I do not wanna go hit the ground. I've been out here tryna hold it down, but I just been losing my faith now. I just been counting my days down, owning up to my mistakes now. Ain't much I can say now, ain't much I can say now. I did you dirt, yeah, we didn't work, yeah. Why did I flirt? I know you hurt, yeah. What was it worth? hurt, yeah. I'm the worst, we don't converse, yeah. We go ways, yeah. It is okay, I promise I change, yeah. I promise I change. Hey, it's no shoulda, coulda, woulda, huh? I won't be another one that's reset by my regrets. Voilà الدراري، حنا سالينا la séance. ترينيت انا وخويا يوسف، ضرب traction. شحال ضربتي اخويا يوسف ال traction؟ كي جاتك la salle ديالنا؟ الدراري ولد اكادير، و dédicace الناس ديال اكادير، وولد اكادير وولد خالتي انا. كي جاتك حاسه اخويا يوسف؟ كي جاتك؟ زوينه. Voilà الدراري، اللي عنده شي خو صغير ولا شي حاجة يديه la salle يتانسبيرا مزيان. وشي اللي كاين العشره، ودابا غنمشي للدار غناكل شي repas. هاد ال vlog هذا راه كيف ما قلت لكم في الاول خاص غير ال plan اللي قلت لكم ديال شنو خاصك دير في الصيف، واش تضخم ولا تنشف. Voilà الدراري، وتقاساو في الدار، ومرحبا بكم مرة اخرى في نفس البلاصه، شارع فيدا وفي كازابلانكا. شي اللي كاين العشره، نفرقعت الصدر مزيان، بام تقلت مزيان. Voilà الدراري، صحة والراحه، وتقاساو في الدار. وباقي عندي واحد ال protein bar، ها هو زوين الدراري، غنطلع به شوية ديال البروتين شوية ديال ال carb بما نوصل للدار. Voilà الدراري، زوين هادشي. دابا غنمشيو للدار العشران، ترولاكساو شوية ونحكي لكم حكايه. يلا الدراري، تقاساو في الدار. Voilà الدراري، انا جيت دابا، انا كاين جوج حكاك ديال الطون درتهم في هادي، ما لقيتش فاش نديرهم، وكاين عصير ديال البنان والماء والشوفان وال fraise. زوينة الدراري ديال بصح. غنضربو هاد ال repas هادي باش نقضي واحد ال plan ونجي نعاود لكم داكشي اللي خاصو يتعاود. Voilà الدراري، نتقاشاو فيه. Voilà الدراري، انا دابا عاوتاني جيت دابا للبيت وصوبت سناك اخر عاوتاني. شوف قداش الدراري، راه بغيتي تقطر ضروري ما خاصك تكون كتكوفي. هاد السناك شنو فيه؟ فيه ال fraise وفيه البعويد والشوفان و5 بيض ديال البيض و100 غرام ديال الشوفان. اليوم كاربيت مزيان، وجوج بنانات يعني وكاوكاو، يعني سناك مفرقع الدراري ديال بصح. Voilà العشران، وال plan اللي بغيت نهضر لكم عليه هو واش يمكن لك دير la masse في سميتو في الصيف، دير la masse ولا دير la sèche. Voilà الدراري، بكل سهوله، بالنسبة لك شي باغي دير la masse في الصيف، راه دغيا الجسم ديالك غيتفاعل. الا كنتي كتدخل واحد le taux ديال les calories وديال البروتين وديال ال carb وديال ال fat، راه الجسم ديالك دغيا غيتفاعل مع داكشي اللي كتدخل ليه، حيت في الصيف ما كنحرقوش السعرات الحرارية بزاف، حيت اصلا الذات سخونة راسها، ما غاديش تستهلك الماكلة بزاف باش تسخن راسها. Par contre البرد صعيب دير فيه la masse، صعيب بزاف ديال الحوايج. علاش؟ حيت الدات كيكون الجو بارد والدات كتبغي تسخن راسها، خاصك انت تاكل بزاف. Voilà الدراري، هادشي اللي كاين. والدراري ما تخافوش، ماسيو في الصيف la masse غطلع واعرة. انا اول niveau وصلت ليه كنت وصلت ليه في الصيف، وراني هضرت لكم الدراري في ديك transformation partie الاولى. الدراري هنا في la masse، ها نتوما الدراري شو التصوير في الصيف، كنت ضربت super mass gainer 3 ديال السكوبات، عطيتو العصا، يعني الدراري ديفلوبيت ودغيا داكشي تفاعل. Voilà الدراري، الصيف تقدر دير فيه la masse، غير غتبان فيك. علاش غتاكل غتبان فيك؟ علاش؟ عاوتاني les muscles في البرد، كي كيكون muscle في البرد كيكون مجموع على البرد، تكونش مبومبي، ولكن ملي كيجي الصيف راه ال muscle كيتطلق، يعني انت غديفلوبا غير بوحدك. هادشي اللي كاين العشران، وهذا هو ال plan. Voilà الدراري، هادشي اللي كاين. وتقدر دير حتى la sèche في الصيف، يعني المهم اي حاجة دخلتها في الصيف الجسم راه غيتفاعل معها. وهذا هو ال plan العشران. ودابا غادي نجاوب على شي كومونتيرات اللي خاصني نجاوب عليهم دابا، راه غنجاوب عليهم، وكاين شي اسئلة خاصني ندير لهم vidéo spéciale. وهادشي اللي كاين العشران. وغندوزو لاول سؤال. واحد الدري جلال العناوي قال لي اخويا المعتمد، قال لي اول مرة غناخذ mass gainer، يعني super mass gainer، وقالوا لي الدراري صحابو بلي ما خاصوش يدير la masse في رمضان ولا في الصيف. رمضان ما خاصكش دير فيه la masse. علاش؟ رمضان خاصك غير تحافظ على البوا ديالك فقط، اما باش تقول لي غندير la masse ولا غندير la sèche شوية صعيبة. وبالنسبة في الصيف كما قلت لك، الا دخلتي داك ال super masse في الصيف غادي ديفلوبا شي ديفلوبا حاجة باينة. الصيف راه دغيا اي حاجة اللي دخلتيها غيتفاعل مع الجسم ديالك، تكون الحرارة كيكون الجسم سخون باغي اي حاجة دخلتيها ليه يدير يتفاعل معها. هادشي اللي كاين عشيري. وندوزو لسؤال اخر. ياسين شينو قال لي شي dédicace خويا ياسين شينو. واحد السؤال مهم بزاف، واحد الدري ياسير بن زاكور قال لي كيفاش نحسب السعرات الحرارية اللي خاصني في la sèche. Voilà الدراري، راه قليل اللي كيحسب السعرات الحرارية ديالو الا دوك les athlètes الكبار. كاينين des athlètes هنا في المغرب ومن كيحسبوا السعرات الحرارية ديالهم. كيفاش تقدر تتعامل مع la sèche؟ غير في النسبة ديال ال carb في ال cardio. يعني شوف انت في la masse ديك النسبة ديال ال carb اللي كنتي كتدخل، يعني شوف شحال كنتي كتاكل من repas اللي فيها ال carb هادي، انت تخدم مع عقلك. ملي غيجي la sèche غادي تبقى تنقص من ديك النسبة ديال ال carb وتقاد الماكلة ديالك وغتولي تدخل ال cardio. تيق بيا عشيري غادي تنقص، غادي تنشف. هذا هو ال plan. اما باش بدا تحسب خاصني 3000 سعره حرارية، هادي شحال فيها؟ فيها 200 غرام، فيها 2000 سعره حرارية، دابا ناقص هادي ونقصو من ال fat. لا صاحبي، حنا راه ماشي قليل اللي كيدير بحال هكا، وصعيب الدراري، وخاص يكون عندك شي حاجة ديالك. الناس في l'Europe راه عندهم واحد البلاصة كيصيفطوا لهم الماكلة ديالهم على حساب داكشي اللي محتاج الجسم ديالهم. لا الدراري، شوف دير la masse ديالك وديك تكون مزيان، ومنين غادي توصل داك niveau اللي بغيتي في la masse، تبغي تسيرشي غادي تنقص من الكربوهيدرات وتنقص من ال fat، وغادي تنشف وغتولي دير cardio normal. وندوزو للسؤال اخر ديالو. الدري قال لي السلام خويا معتمد، كنترينا des mois، قال لي فيه في البوا 79 غرام والطول 184 متر، واش ال mastic يصلح لك؟ Oui خويا يصلح لك ال mastic الا كنتي بغيتي غير masse نقية. اما الا كنتي باغي développe النيت ديالك بصح، خد super mass gainer. علاش؟ فيه شي 3000 وما عرفتش 2000 سعره حرارية. Par contre ال mastic فيه غير شي 1100 سعره حرارية، يعني كاين واحد différence. واحد الدري عاوتاني قال لي، قال لك الجسم ديالو غادي كيتطور ولكن من جهة les abdos عنده صغار. واحد الدري شكون؟ ايوب ادريس. هاد الدري ديما كي تبارك الله عليه و dédicace خويا ايوب ادريسي. Voilà les abdos ضروري خاصك تخدمهم حتى في la masse. À part la masse les abdos كيتخدموا indirect مع ال squat، كيتخدموا مع الظهر، كيتخدموا مع شحال من حاجة. Voilà غتولي تضربهم، دير des séances تباب عليهم وغادي يكبروا. ولكن فاش تجي تسيرشي راه غتلقى راسك les abdos هما هادوك. الدري قال لي باش غتعرف راسك غادي مزيان في ال période ديال la masse؟ الميزان اخويا، ما راسك عينك ما تعطيكش، العين ديما طماعه، العين باغا المزيد. انا راه قلت لك نهار عرفت راسي تقدرت، راه كان كيبان لي راسي عادي. وواحد النهار تصورت مع الدراري صحابي في البحر، جيت كنشوف تصاور نيت والله الا في الطابليت عندي، كيبان لي راسي مديفلوب. هذاك اللي مصور معاه كنبان وحش، اوه واش انا هذا؟ هادشي اللي كاين عشيري، كون مزيان وراقب ليا الميزان، وهادشي اللي كاين. غتعرف راسك تزاديتي غير بالميزان، مستحيل تعرف راسك تزاديتي نتايا بحال كتشوف راسك حتى توصل لواحد niveau عادي يبان لك وما غتجريش مع راسك. وندوزو لواحد سؤال اخر او commentaire اخر ديال من تسناو. واحد الدري قال لك تقريبا 6 شهور هو كيتريني في لوكا، كياكل مزيان، واحد شوية نقص من ال carb ونقص من ال fat، هو كيدير cardio وما بغاش يبانو ليه les abdos. واه خويا ما بغاش يبانو لك les abdos ما كتخدمهمش، ولكن خاصك تزيد تورك على راسك في ال cardio. من الاحسن les abdos خاصهم يتخدموا باش يطلعوا، فهمت؟ ضروري حتى في la masse. هادشي علاش خاصك في la masse تخدم les abdos. انا دابا في la masse و les abdos كيبانو عندي هكا، كانتوما شوفوا هاد التصويره هادي، يعني انا في la masse و les abdos كيبانو، يعني باش غنبغي نسيشي دغيا غادي غيبانو. هادشي اللي كاين. علاش voilà الدراري، هادوما الكومونتيرات اللي كاينين والاسئلة، ولا نسيت شي واحد يسمح ليا. وهادشي اللي كاين العشران، وهذا هو الفيديو ديال اليوم. فرق عن الصدر مزيان، programme زوين هذا بالنسبة للدراري اللي بغاو يبدلوا ال programme او يغيروا الروتين ديالهم على حساب ال programme اللي كنت عطيتكم. programme زوين هذا، تبعوا الدراري وما تنساوش ديروا abonner في la chaîne وديروا like، كومونتيرات ديالكم الدراري كنقراهم. تبارك الله عليكم وتحياتي لكم، وكان معكم معتمد في الجيخ. Voilà الدراري تهلاو في راسكم وتقاشوا الفيديو الجاي ولا vlog الجاي. هادشي اللي كاين الدراري، وال support ديالكم محتاج ليه. 1000 abonnés انا غادي ليها، وان شاء الله الفيديو الجاي ما كرهتش يكون نيت نكون وصلت 1000 abonnés ان شاء الله. غنوصلوا لهاد الدراري باش كنديرو داكشي زوين، غنوصلوا لعشران. تهلاو في راسكم. Voilà العشران، peace out.